كتير قوي بنوهم نفسنا إننا بنحب، وكمان بنتخيل إن اللي قدامنا بيحبنا من كلمة حلوة قالها من باب المجاملة، أو موقف فيه كان محترم لأنه جدع مش أكتر. فبنفرح ونقول بس هو ده الحب، احنا حبينا، ونفضل نسرح ونسرح ونتخيل قد ايه الحياة أخيرا ضحكت لنا. بنرسم قصة في خيالنا احنا بس اللي عايشينها، قصة من بطل واحد بس، وغير كل مرة بنقرأ فيها قصة والنهاية بتكون حلوة، وحلوة جدا كمان. هنا النهاية بتكون أسوأ مما تخيلنا، بنتعلم ويعلم فينا جرح لا يمكن يتنسي. خافوا على قلوبكم، دي أمانة في إيديكم.